السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله الدراسه في بريطانيا بجميع تفاصيلها. في السلسله ديت بدات معاكم من اول نظام الدراسه والتفاصيل والاوراق والشروط والحاجات كلها، ووصلت معاكم للي متابعين الفيديوهات من الاول، او حتى لو ما تابعتش عادي تقدر تشوف الفيديوهات يعني موجوده في القناه. وصلنا للفيديو بتاع النهارده واللي هو كله مستنيه، وهو ازاي تقدم بقى اساسا في الجامعات في بريطانيا سواء بكالوريوس او ماستر. فانا هشرح الطريقتين ان شاء الله في الفيديو بتاع النهارده، والطريقتين يا جماعه مهمين جدا. والمفاجاه بقى كمان ان الفيديو بتاع النهارده مش يا جماعه هيكون شويه معلومات وخلاص اللي هو المفروض النظام يبقى كده ومش كده وبتاع، لا انا زي ما معودكم في تركيا وفي اغلب الدول اللي انا بتكلم عنها في الدراسه، انا هفتح معاكم الابليكيشن تمام النهارده من على اللابتوب ان شاء الله اهوت، وادخل واقدم لنفسي معاكم كانكم يعني بتقدموا لي، واعلمكم ازاي انتوا تقدموا لنفسكم، وكمان انتوا ازاي تعرفوا نظام التقديم، عشان كمان لو حد صاحبكم او حبيبكم او قريبكم او اي حاجه عايز يقدم انتوا تقدموا له بنفسكم ان شاء الله. فالفيديو بتاع النهارده اعذروني ممكن يكون طويل شويه، بس انا علشان اعمل معاكم كل تفصيله في الابليكيشن ومفيش حاجه تقف معاكم ان شاء الله. فتابع معايا الفيديو بتاع النهارده لحد الاخر، ومع نهايه الفيديو دوت وفرجتك كمان على الفيديوهات اللي فاتت كده انت خلاص عرفت تقدم وتجهز الاوراق وتعمل كل حاجه وتقدم لنفسك وتنتظر بس الرد من الجامعه على الايميل ان شاء الله، والموضوع هيكون سريع جدا وكده. طب يا ادم قبل ما ندخل بس نقدم في الابليكيشن، ايه الاوراق طيب اللي نجهزها ولا نحط في الفولدر ايه اللي هنرفع منه الملفات للموقع بتاع الجامعه دوت؟ شهاده اللغه والحاجات ديت هل هي مطلوبه ولازم نقدم؟ لا يا جماعه، شهاده اللغه مش مطلوبه معانا في الفيديو بتاع النهارده. كل اللي عايزينه منك النهارده هو يعتبر صوره الباسبور والترانسكريبت بتاعك بتاع شهاده الثانويه العامه او الشهاده الدراسيه اللي انت حصلت عليها. فانت مثلا لو هتقدم على ماستر فانت هتقدم بشهاده البكالوريوس اللي هو الترانسكريبت، المهم يكون باللغه الانجليزيه، مش لازم يكون لافف على سفارات ومختوم من سفارات ووزاره خارجيه وحاجات من ديت. طالع من الجامعه مثلا باللغه الانجليزيه كفايه. الشهاده الثانويه بتاعتك مطلعه من الاداره العامه لامتحانات الثانويه العامه، ده كمثال للمصريين، لكن انت مثلا من بلد تانية من حاجه مطلعه بالشهاده اللغه الانجليزيه عادي، مطلعه مثلا يا عم باللغه العربيه، روح لمكتب معتمد وترجم فيه الشهاده وانت كده تمام. وكده كده الباسبورات اساسا بتاعتنا بيكون كلها تقريبا بتاعت كل جنسيات العالم بيكون فيها النص بتاعت لغه البلد، احنا مثلا كمصريين نص عربي ونص انجليزي هكذا. فان شاء الله يعني ايه يعتبر الاوراق سهله جدا، انت محتاج الورقتين دولت بس يعتبر اهم حاجه، وباقي الحاجات اللي ممكن تحتاجها هتلاقيها معايا. بس شهاده الايلتس هي مطلوبه بس هي مش شرط عشان تقدم، فانت بتقدم وتتقبل، وبعد ما تتقبل بيطلبوا منك كشروط يعني شهاده اللغه ديت وبالدرجه اللي هم عايزينها، وان شاء الله اكلمكم في الموضوع دوت وازاي تتغلبوا عليه شويه او تسهلوا عليكم شرط اللغه ان شاء الله، عشان في ناس كتيره جدا طلبوه مني وبيقولوا لي ان ده العائق الكبير بالنسبه لنا لبريطانيا. خليك متابع السلسله وان شاء الله تستفاد، وكمان الدراسه في بريطانيا هسهلها عليك كتير جدا سواء شروط لغه وفلوس وحساب بنكي والحاجات ديت. اول حاجه لازم تعرفها بقى كده عن موضوع تقديم الجامعات في بريطانيا، هنا النظام عامل فيه سيكه كده زي السيكه بتاعت مصر، اللي هو ايه، في هنا موقع واحد هو اللي شامل الجامعات كلها. يعني مثلا في مصر انت موقع التنسيق دوت هو انت اللي بتقدم فيه جامعه القاهره وجامعه الاسكندريه وجامعه اسوان وتخصص طب وتخصص مش عارف تجاره وتخصص كذا، كل التخصصات وكل الجامعات موجوده في موقع واحد بس تمام. في تركيا لما كنت بشرح لكم كنت بقول لكم النظام مختلف عن مصر، وان كل جامعه ليها الموقع بتاعها وبتقدم لوحدها. بس يا جماعه هنا النظام في بريطانيا انت بتقدم على الموقع الوسيط اسمه يو كاس، طبعا هحط لكم اللينك بتاعه ان شاء الله تحت الفيديو هنا. المهم الموقع دوت هو موقع وسيط، يعني هو يعتبر مش موقع حكومي تقريبا، وهو كمان يا جماعه الموقع بياخد فلوس، بياخد في الاخر بعد ما تخلص التقديم بتاعك 22 باوند عشان يبعت الابلكيشن بتاعك لكل الجامعات. طب هتيجي تقول لي يا ادم هو لازم انا اقدم على موقع اليوكاس ده؟ هقول لك في اجابتين. اول اجابه لو انت بتقدم على بكالوريوس فانت لازم تقدم من خلال موقع اليوكاس. لو انت بتقدم على ماستر انت ممكن تقدم خلال موقع اليوكاس، او ممكن تقدم من موقع الجامعه مباشره. يعني لما تدخل على موقع الجامعه انت عايز مثلا جامعه مانشستر او جامعه مش عارف لندن كذا كذا، المهم تدخل على الموقع وتدور على التخصص، وفي صفحه التخصص المفروض بتلاقي مكتوب ابلاي ناو، وتلاقي ايه لو دوست عليها بيدخلك عادي على ابلكيشن فورم بتملاه وترفع فيه شهادتك وكده، والمفروض دنيتك تمام يعني. فانت حتى لو هتقدم على ماستر او دراسات عليا ومش عايز تقدم على موقع اليوكاس، فانت المواقع بتاعت الجامعات ديت فيها تشابه شويه او ترتيب او حتى نفس الاسماء في الابلكيشن هي زيها زي اليوكاس او قريبه ليها. فسواء انت بكالوريوس ولا ماستر ولا دكتوراه ولا اي درجه علميه انت لازم تتفرج على الفيديو بتاع النهارده عشان تعرف نظام التقديم ونظام الابلكيشن، وتجاوب ازاي كمان على الاسئله اللي موجوده في الابلكيشن، عشان في بعض الحاجات ناس بتتلخبط فيها وممكن تترفض بسببها. المهم تابع معايا فيديو النهارده لحد الاخر عشان ما تتحوكش للشركات ولا حد ينصب عليك ولا حد يضحك عليك ولا اي حاجه، يبقى انت عارف كل الشروط والحاجات من الفيديوهات اللي فاتت، وكمان في فيديو النهارده تعرف السر بتاع التقديم والآلية، وما تحتاجش تقول لي ايه خد يا ادم قدم لي او خد يا كذا اعمل
لي ولا حاجه. انا الاول بعمل يا جماعه في السلسلات بتاعتي او لما بروح اي بلد بعلمكم الاول ازاي تقدموا بنفسكم، وبيكون كل ده همي الاول ان انتوا تتعلموا ازاي تقدموا بنفسكم وتقدموا كمان لاصحابكم. بعدين بقى ان شاء الله بشوف معاكم انا اقدم لكم ولا لا. بس المهم دلوقتي ان كل اللي بيتفرج على الفيديو دوت او اللي متابعني في قناه اليوتيوب ان هو يتعلم ازاي يقدم بنفسه او لاصحابه على الجامعات البريطانيه ان شاء الله، ويحصل على القبول ويسافر ويخلص كل الاجراءات بدون ما يحتاج اي حد ان شاء الله. فيلا بينا ننط في الابلكيشن على طول ونبداه كده ونقول بسم الله. بس الاول يا ريت تعمل اشتراك في القناه وتعمل لايك للفيديو عشان لو الفيديو دوت تاه منك او قفلته في اي لحظه ولا حاجه تعرف ترجع له، ونقول بسم الله. يلا يا جماعه نبدا الابلكيشن دوت مع بعض واحده واحده. انا نصيحتي اول حاجه تفتح الفيديو دوت من الموبايل وتحط الموبايل جنب اللابتوب او الكمبيوتر اللي انت بتقدم منه. بلاش تقدمه يا جماعه من موبايلات عشان ممكن تلاقوا مشاكل وكده، فانا بفضل انك تقدم من كمبيوتر او لابتوب. تفتح الموبايل على الفيديو بتاعي دوت، ويا ريت كمان تعمل له لايك علشان تعرف ترجع له لو الفيديو اتقفل في اي لحظه، وتكمل من النقطه اللي احنا وقفنا فيها. تمام؟ فحط الموبايل على جنب واسمع الفيديو وامشي معايا خطوه خطوه ان شاء الله وانت بتقدم. اول حاجه تدخل على جوجل خالص، يعني عادي خالص، تكتب ايه يوكاس بكل بساطه. يوكاس اهو. اول لينك المفروض هيطلع لك اتاكد ان هو اللينك الرسمي مش لينك وسيط اللي هو ucas.com. تدخل على ucas.com. تمام؟ اهم حاجه عندك الساين ان فوق على اليمين، بتفتح معاك بالشكل ده. عندك ساين ان وعندك ريجستر. انت تقدر تعمل ريجستر كده في ثواني يعني بسرعه. تحط الايميل بتاعك والاسم والسير نيم والحاجات دي كلها، ويجي لك ايميل تاكيدي على الجيميل بتاعك وبتاكد على الايميل دوت، والمفروض ايميلك بيتفعل. وتبدا تقدر تدخل على ساين ان هنا وتحط ايميل والباسورد اللي انت عملت بيهم الريجستر وتعمل ايه ساين ان. طيب تمام. مجرد ما تعملوا لوج ان بتدخلوا على الصفحه هنا كده وتلاقوا فيها ايه ابلكيشنز وحاجات من ديت كتيره وتحسوا ان انتوا تايهين شويه. ما تقلقوش انا همشي معاكم بالراحه ان شاء الله واحده واحده. المهم هتلاقوا بس في تواريخ ويقولوا لكم كليرنج وحاجات وبتاع. انا بس عشان افهمكم موضوع التواريخ هنا بسهوله شويه. هنا غالبا الجامعات او الموقع بيبدا يفتح التسجيل والحاجات ديت تقريبا من حوالي شهر يناير من كل سنه، وبيفضل مفتوح لشهور كتيره لحد تقريبا مثلا تقدر تقول شهر ايه 5 6 ولا حاجه. كل ما تقدم بدري كل ما يكون احسن ليك، بالذات لو انت عايش بره بريطانيا عشان موضوع الفيزا والقبول. القبول هنا بياخد وقت عقبال ما الجامعات بترد عليك. في جامعات بترد بعد مثلا اسبوع او ايام، وفي جامعات ممكن تاخد شهر شهرين وثلاثه وكمان واكتر. فانت كل ما تقدم بدري كل ما يكون احسن، ما تزنقش نفسك لحد الاخر. خلينا بقى نعمل ابلكيشن ونشوف كده هيتعمل ازاي وايه المطلوب. الكليرنج يا جماعه اللي مفتوحه دلوقتي هي يعتبر زي مفاضله تانية او مرحله تانية في التنسيق او حاجه زي ايه ما بيسموها في مصر او في البلد اللي انت فيها عموما. الوقت دوت هو للناس اللي ما لحقتش قبولات او اترفضت او بتقدم متاخر ولا حاجه وكده. يعني انا بدخل لكم في تفاصيل اكتر في الموضوع ده، بس احنا دلوقتي بنتكلم على موضوع التقديم بس والابلكيشن. تمام؟ فاحنا اهم حاجه بالنسبه لك لما تيجي تفتح الموقع دوت وخلاص عملت عليه ايميل انك تدور على ايه ستارت ابلكيشن. تمام؟ تنزل بقى. ويا جماعه الفيديو دوت انا بعمله للبكالوريوس والماستر وكله، مش البكالوريوس فقط، بس انا بدي مثال للبكالوريوس عشان متابعيني اكتر للبكالوريوس وكده. لكن الماستر وكل حاجه غالبا هتحتاجوا نفس الحاجات بحاجات ازيد شويه مثلا زي الترانسكريبت بتاع الجامعه. لكن المهم جدا تتابع الفيديو دوت معاه لحد الاخر عشان تفهم ايه اللي مطلوب. تمام؟ فيقول لك ايه ستارت اور كونتينيو ان ابلكيشن. تمام؟ انت هتقدم لايه؟ خلينا نقدم مثلا لسنه ايه 2024 السنه الجايه ان شاء الله. تختار اندر جرادويت تمام او بوست جرادويت عادي، الاثنين هم عادي. والبوست جرادويت كمان تقدر تقدم على موقع الجامعه مباشره زي ما قلت في اول فيديو. المهم تقول بسم الله كده وتختار ايه اللي تحت اللي على الشمال. بسم الله. هو كده الابلكيشن بيتكريت ليك وانت كده خلاص بقيت ايه اللي هو يعتبر بتبدا من الصفر. احنا غالبا هنقول هنا لا، لان احنا بنقدم بنفسينا مش بنقدم من مركز او تابعين يعني المكتب او شركه او كده. تمام كده؟ انت دخلت على الابلكيشن بتلاقي كله صفار صفار صفار، بتحس ان انت ايه انت مش هتتقبل في حاجه والدنيا هتبقى بايظه معاك، بس ان شاء الله مع بعض هنخلصه كله يعني وكل حاجه. اول حاجه واجمل حاجه بتشجعك يعني في الموضوع بتاع التقديم هو ايه اللي هو الايه الاختيارات. تدوس اد يور تشويس، مثلا تكتب اسم جامعه مثلا. انا بعمل لكم الابلكيشن كله دوت على هيئه مثال، انا مش بعمله بشكل رسمي، انا بعرفكم ايه الحاجات المطلوبه. فتكتب مثلا ليدز يونيفرسيتي. تمام؟ اي حاجه بس ايه فيلم اند سكرين ميديا. لوكيشن اللوكيشن بتاع الموجود. ستارت ديت من 24. تمام؟ هنا يا جماعه بصوا في نقطه مهمه وانتوا بتعملوا فيها ابلكيشنات. الابلكيشن النقطه اللي يكون عليها شايفين النجمه الحمراء دي لازم تملاها. هنا مفيش نجمه حمراء، هنا مش شرط انك تملاها. افهموا النقطه ديت معايا عشان ديت هتكون مهمه جدا في كل خطوه يعني نمشي فيها. هنا برضو ايه مش في نجمه فمش لازم نحط حاجه يعني، بس انت لو عايز تبدا من الفاونديشن يير اكتب من فاونديشن يير، عايز تبدا من سنه اولى اكتب من سنه اولى على حسب، بس مش لازم تملاها. المهم ايه تكتب
اللي هو leave at home while studying اعمل no علشان انت مش جاي تدرس هنا اونلاين ولا في البيت. وبعدين يا عم سيف. طب تقول لي يا عم ادم افرض جامعه ليدز ديت مثلا قبلتنيش ولا رفضتني ولا كده، عايز اقول لكم انك ليك اكتر من اختيار، ليك 5 اختيارات. ليك كام؟ ليك 5 اختيارات. نعمل اد تشويس تاني، نعمل مثلا مانشستر. بص يا جماعه احنا دلوقتي خلصنا 5 اختيارات تمام. ادي 1 جامعة في لندن، 2 في إدنبرا، 3 في جلاسكو، 4 في ليدز، 5 في مانشستر. تمام. قدمنا في 5 محافظات مختلفة اهوت ولا 5 ولايات مختلفة. مجرد ما مليناهم احنا عندنا اختفت النقطة بتاعت ادد تشويس دي، وعندنا الحتة ديت معمول 5 من 5 متلونة على الآخر ان احنا ايه خلصنا 5 اختيارات. فانت ليك 5 اختيارات عشان لو واحدة رفضتك، 2 رفضوك، 3 4 رفضوك، يكون ان شاء الله ليك احتمالية انك تتقبل في ال5. ونصيحة يا جماعة مهمة، ما تدورش على اقوى جامعات وتحط ال5 جامعات اللي هم اقوى جامعات في بريطانيا، علشان لا قدر الله لو انت اترفضت ولا حاجه ولا نسبه قبولك ضعيفه تبقى ايه في حاجه ممكن تقبلك يعني على الاقل. طيب تمام، احنا كده اول نقطه خلصناها اللي هي بتاعت التشويسز. ندخل على الايه البروفايل اللي هي تاني نقطه. تمام، ركزوا معايا بقى عشان الايه البيانات ديت. عندك بيرسونال ديتيلز ستارت، اكتب يا عم تايتل مستر. لو انت بنت ام اس بقى. الصراحه ما بفهمش في حته المتجوزات والسنجلز والكده، البنات هم فاهمينها احسن مني. بريفيوس نيمز زي ما قلت لكم، شايفين الحته اللي عليها نجمه هي دي تملوها، ديت ما عليهاش ما تملوهاش. ونصيحه مهمه يا جماعه للناس اللي هم في الوطن العربي اللي باسبورهم بيتكتب ادم عبد الرحمن محمد مازن، الاسم بيتكتب كله مع بعض. فيقول لك لما يقول لك فيرست نيم اند ميدل نيمز تكتب اسمك لحد الاسم الاخير. انا اسمي ادم عبد الرحمن محمد مازن، في 4 اسامي، فبحط في اللاست نيم مازن، وفي الفيرست نيم والميدل نيمز بحط ال3 ورا بعض اللي هو ادم عبد الرحمن محمد. ليه؟ لان كده دي الطريقه اللي هي بتاعه الباسبور. فلما يحطوا اللاست نيم ورا الاسم اللي هو الفيرست نيم بيطلع لك الاسم زيك زي بتاع الباسبور. فخلوا بالكم في النقطه ديت. فاضي فاضي فاضي. السنه مش السنه بتاعه عيد ميلادي، بس نعمل اليوم والشهر ايه نفس بتوعي. انا مواليد 20/9، فلو حد ايه زي بقى اكتبوا لي تحت في التعليقات. المهم الجندر اكتبوا طبعا ايه انت مان ولا وومن. تمام. بعدين مارك ذيس سيكشن از كومبليت. بسم الله. اللي بعده عندك اهيت، شايفين الحته ديت اللي على الشمال اهي نورت بايه باخضر. اللي بعده موبايل. اكتب بقى ايه، حاولوا تكتبوا بالكود هنا مثلا. بعدين البوست كود بتاعك، البوست ادريس، فتكتب يو كي ادريس ولا انت بتقدم من بره اليو كي فتكتب نون يو كي ادريس. تملى الادريس هنا بتاعك. انت مثلا نعتبر انك بتقدم من ايه من الدنيا. تمام. مصر. هنا مالكش دعوه بديت. لو ايه لو انت اللي بتقدم بنفسك مش عايز حد يتدخل، خلي ايه ديت على نو. بعدين الريسيدنسي ديتيلز. تمام. بوستال ادريس اعمل يس هنا عشان ما يقعدش يدخل في تفاصيل ايه كتيره. تمام. يقعد يطلب منك تفاصيل تانية. هنا اختار بلد اقامتك. انت مثلا ممكن تكون مختار فوق مثلا مصر، تمام، اللي هي بلدك الاصليه. هنا بلد اقامتك، فانت مثلا بتقدم من تركيا فتختار هنا تركيا. هنا مش جنسيتك، هنا ايه البلد بتاعتك بتاعت الاقامه ريسيدنس. تمام. بعدين ايه انت ايه نوع اقامتك ولا حاجه. اختار اذر مثلا كومبليت. اللي بعده خلصنا 2. nationality what is your country of birth. تمام. انت مواليدك ايه من قلب وروح مصري. ايجيبت يا جماعه. يلا اختار بلدك. طب انت مثلا لو بتقدم من بره بريطانيا فاكتب تقريبا انت متوقع تيجي على شهر كام. الدراسه بتبدا شهر 9، فانت اكتب مثلا ايه شهر 8 وخلاص. الموضوع يعني مش هيتاخد بيه قوي، فاعمل مثلا ايه شهر 8 اي يوم فيه خلاص قبل الدراسه بتاعتك. your nationality طبعا ايه يا جماعه كل واحد يكتب بلده. يعني انا بكتب مصر عشان انا مصري، فانا بعمل بس كمثال. ايجيبشن ايه. انا ما عنديش جنسيه تانية فسيب ديت فاضيه. لو عندك جنسيه تانية حطها. do you need a student visa. ايوه طبعا. بعدين بيسالك انت درست قبل كده او اخدت الفيزا يعني بتاعت اللي هي تير 4 دي. لا ما خدتش. طبعا اللي اخد منكم الفيزا يعمل يس. بعد كده بيسالك عندك مثلا حاجه زي الاقامه اللي بتاعت الاوروبيين اللي جم هنا وعملوا اقامه وكده. المهم انه يعني بعدين بيقول لك انت عندك دلوقتي باسبورت. لازم يا جماعه يكون معاك باسبورت، ده الافضل يعني. بعد كده تكتب هنا رقم الباسبور. بعدين تكتب التاريخ. لازم يكون باسبورك فيه اكتر من 6 شهور ولا سنه الافضل. لو في مده اقل روح جدده، نصيحه ليك، عشان الموضوع هنا بيطول وعشان برضو ايه الموضوع ما ياثرش في الفيزا بتاعتك ولا حاجه. طب الباسبور انت مثلا عملته امتى؟ نعمل مثلا من 2020. المهم نعمل اي تاريخ بس عشان الايه الابلكيشن يمشي معانا. البليس اوف ايشيو يا جماعه دوت هتلاقوه رقم في الباسبور المصري، هتلاقوه ايه موجود كهيئه رقم. مثلا هتلاقوه 07 او حاجه زي كده في الباسبور المصري. في الباسبورات التانية هتلاقوها برضو رقم او مثلا مكان او حاجه زي كده. هتلاقوا ايه موجود يعني المكان في الخانه في الباسبور. تمام. اللي بعده بعدين supporting informations. have you ever مش عارف لا عشت قبل كده في اوروبا او مش عارف اشتغلت هناك والحاجات دي. فخلينا اعمل الابلكيشن دوت كواحد بسيط يعني ايه ما خرجش بره مصر. اللي خرج عارف اكيد ان هو هيضيف اي حاجه تبعه. اللي بعده
طبعا هتشوفوا كلمه انجلش لانجوج سكيلز وتقولوا يا ادم انت كذبت علينا في فيديوهات فاتت وقلت ان انت ايه اللغه اللي هي الايلتس والتويفل ديت ايه مش شرط عشان نقدم وعشان نتقبل يا عم وضحكت علينا. لا عادي ينفع تقدم من غير ايه، من غير ما تحط شهاده الايلتس ولا التويفل بتاعتك، وعادي الجامعات بتاعتك تقبلك وتبعت لك القبول، وبعدين يشترطوا عليك عشان يبعتوا لك القبول النهائي هات لنا مثلا شهاده الايلتس في مده خلال شهر، في مده خلال شهرين او حاجه زي كده. از انجلش يور فيرست لانجوج؟ فانت تقول لا. شايفين يا جماعه؟ بصوا بقى عشان تكونوا شايفين كويس، هنا مفيش نجمه، هنا مفيش نجمه ولا التويفل ولا الايلتس، تمام؟ فانت تسيبهم عادي مفيش مشكله، ما تكتبش حاجه خالص. بس بصوا كده المفروض لو هم شرط علشان تقدم، لما تيجي تعمل هنا سيف المفروض الموضوع ما يمشيش. بس بصوا عشان مفيش نجمه فمش شرط، اخضر اهو الحمد لله ايه سكسسفولي. بعدين هنا بقى يا باشا بيسالك على موضوع الفلوس، بيقول لك هنا مين اللي هيتكفل بمصاريفك والحاجات ديت، فانت تعمل برايفت تمام. بعد كده تعمل مارك هنا از كومبليت واللي بعده. يلا يا جماعه ها قربنا نخلص شويه. المهم يا جماعه لو انت بس مكمل الفيديو لحد هنا بالله عليك ما تنساش تشترك في القناه، علشان الفيديوهات ديت بتاخد مني وقت كتير جدا ومجهود كتير وبحث كتير عشان اديكم معلومات، وانا بتمنى بس ان الفيديوهات بتاعتي ديت توصل لاكبر عدد يعني من الناس. فما تبخلش عليا يعني بسبسكرايب كده في القناه ولايك على الفيديو دوت وكومنت تحت حتى لو عندك اي سؤال علشان اجاوبك بيه، وعشان كمان الفيديو دوت يوصل لكل الناس وتبعته حتى برضو لكل اصحابك اللي مهتمين ان هم يدرسوا هنا في بريطانيا عشان تسهل عليهم الموضوع زي ما انا سهلته عليكم. بعد كده هنا بقى فبيقول لك انت عندك اي مشاكل عمى اعاقه مش عارف حاجه اعمل نون لو انت ما عندكش، يعني غالبا ان شاء الله كلكم تكونوا سلامه معافين. وسيف ايه this section. ايوه هنا بقى ايه تكتب مثلا المدرسه بتاعتك او نوع الشهاده بتاعتك، تمام؟ هنا ركزوا عشان الحته ديت مهمه جدا يا جماعه. تعمل اد بليس اوف education، فانت تكتب مثلا هنا ايه، انت مثلا الشهاده بتاعتي المصريه كان اسمها الشهاده الثانويه اما يا جماعه الموضوع بيمشي فرانكو، يعني مش لازم أن يكون قوي تيبيكال يعني بالترجمه الحرفيه. المهم لو مش موجوده الشهاده زي ما انتم شايفين فعادي تقدر تدوس اد وبعد كده تكمل البيانات بتاعه ايه اللي هو ستارت ديت وتكتب الحاجات ديت تمام. بس انا كده كده حطيت شهاده ايه فمش لازم، بس انت حط نوع الشهاده بتاعتك، شهادتك بقى من عمان، شهادتك من السعوديه، شهادتك من قطر، اكتب الشهاده بتاعتك، اكتب الاسم اللي موجود في الشهاده بتاعتك زي ما مكتوب بالانجليزي يعني، ولو مكتوب بالعربي حاول تعمله زي فرانكو زي مثلا ما انا كاتب كده تقريبا يعني عشان ايه هم يقدروا يوصلوا لها بسهوله. ويا ريت كمان لو تكتب مثلا ايه اسم البلد ولا حاجه يعني. طيب تمام حلو ان انا طلع يا جماعه معايا الغلطه ديت وانا معاكم اهوت ايه مش هقصها. هنا بيقول لك ان انت ايه اساسا ضفت اسم المكان او اسم الجامعه اللي انت درست فيها اخدت منها كواليفيكيشن بس انت ما حطيتش الكواليفيكيشن نفسها، فحلو جدا. شايفين الحته الزرقاء ديت ما تنسوهاش ودوسوا عليها عشان تضيفوا الشهاده. فبيقول لك ار يو شور يو ونت تو ليف ذيس بيج مش عارف without saving مش عارف ايه، يلا يس ادخل على الايه كواليفيكيشن شوف بقى نوع الكواليفيكيشن بتاعتك. ففي انواع كتيره، انت شهادتك مش موجوده هنا فتعالى يا باشا ودور عليها. بص يا عم هنا مثلا اي تقريبا بلد هتكتبها او اي شهاده انت معاك تقريبا هم هنا هيعرفوها وغالبا هتلاقي اسم الشهاده بتاعتك. احنا مثلا خلينا ندور ايه باكتر من متابعين بيتابعوني من مصر فنكتب ايجيبت مثلا تمام. فشايف مثلا عندك في ايجيبت الازهر وعندك الدبلومه وعندك بتوع الثانويه العامه وعندك ثانويه عامه كمان مش عارف اللي هو السيرتيفيكيت واللي هو الترانسكريبت وحاجات من دي. فانت عندك تقريبا كل الاختيارات فتختار يا باشا اللي انت عايزه، مثلا شهاده ثانويه عامه ولا انت دبلومه صنايع ولا انت ازهري ولا انت مش عارف ايه، مهما كان اختار اللي انت مثلا شايفه مناسب لشهادتك. او لو حتى انت مثلا من بلد تانية اكتب اسم بلدك، يعني مثلا ايه هنا تكتب مثلا سعوديه مثلا، عندك هو توجيهي وعندك مش عارف الشهاده التانية والحاجات دي. فتقريبا كل ما تكتب اسم بلد هنا هتلاقي الحاجه بتاعتها. خلينا نختار اي حاجه من ايجيبت مثلا، نكتب الثانويه العامه مثلا. تيجي هنا بقى الموضوع السبجكت ده يا جماعه وتكتب نوع الشهاده الثانويه. انت مثلا كنت ادبي تكتب ادبي، لو كنت مثلا علم علوم تكتب علم علوم، كنت علم رياضه مثلا ايه انت داخل تقدم على هندسات ولا حاجه فتكتب ايه هنا علم رياضه، تكتب ايه عادي ماس مثلا او علم رياضه باي شكل يعني. هم هنا المفروض بيفهموا يعني كل نوعيه بتاعه شهاده وكده. المهم اخدت شهاده امتى فتكتب هنا مثلا ايه ان شهادتك مثلا كانت 2022 ولا حاجه، وعندك الشهر مثلا غالبا النتيجه بتطلع في شهر 7. الدرجه كام في المية؟ نقول مثلا درجتك كانت 90% مثلا. بعد كده سيف كواليفيكيشن. كده يا عم انت خلصت الحمد لله الشهاده بتاعتك وحاطط الدرجه وحاطط الدنيا والدنيا ايه بتاعتك في التمام. تختار هنا زي ما قلنا بيلو ديت لو انت لسه ما درستش اي حاجه قبل كده اللي هو مثلا ما درستش بكالوريوس ولا ماستر. بعد كده سيف المفروض ديت تنور باخضر. كده نورت الحمد لله، كده يعتبر خلصنا اصعب حاجات في الابلكيشن.
employment ما اظنش ان هو لازم، تمام، فتقدر تعملها ايه سيبها فاضيه دوت. لا لو انت اشتغلت قبل كده حط مهنك قبل كده، بالذات اللي بتوع الماستر والحاجات ديت، فديت بتفرق معاهم الصراحه. لكن انت لو ما اشتغلتش قبل كده عادي سيبها فاضيه. بعد كده البيرسونال ستيتمنت، تمام. ايه البيرسونال ستيتمنت دوت يا جماعه؟ دوت يا جماعه عباره عن خطاب النوايا، بتكتب فيه ليه اول حاجه مختار الجامعه ديت، بعدين ليه هتدرس التخصص دوت، وانت شايف التخصص دوت هيفيدك في ايه كدراسه، والشهاده بتاعته هتفيدك في ايه. فانا نفسي اكون مثلا صانع افلام، اغير حاجات مثلا في السينما، اوقف مثلا العنصريه اللي فيها. الكلام دوت صراحه من الكلام الشخص اللي انا كتبته في البيرسونال ستيتمنت بتاعتي. فقلت يا جماعه في الاول ان انا مثلا عايز ادرس التخصص دوت عشان شايف نفسي فيه، وان انا بحب اليوتيوب، وان انا بعمل فيديوهات اساسا، وان انا بصنع فيديوهات، بس عايزه ايه ادرس الموضوع دوت علشان اتقرب اكتر للموضوع، وبعد كده اعمل تغيير في الميديا، ولازم تبين انك هتكسر الدنيا بقى، وانا هقضي على العنصريه في الميديا، ومثلا العنصريه على السود، العنصريه على المسلمين، العنصريه على الايه اللي هم الماينورتيز والحاجات ديت. المهم يعني ايه، اكتب يعني بين انك حد فهمان، مش كلام واخده كوبي بيست من النت وخلاص، تمام. وخلي بالك يا صاحبي ان النقطه ديت ما تستهيفهاش ابدا. النقطه ديت في ناس مثلا بيكون مجموعهم قليل شويه بس كاتبين خطاب محترم، خطاب قوي، والانجليزي والجرامر قوي، ده بيقوي نسبه القبول جدا، يعني بيفرق جدا في موضوع القبول. فابدا ما تستهيفش بالنقطه ديت. ولو انت شايف الانجليزي بتاعك مش كافي كشكل اكاديمي، فشوف حد صاحبك او صاحب صاحبك او صاحب صاحبك عارف انجليزي كويس، تقعد معاه ويعمل لك الخطاب بشكل محترم، ويكون الشكل اكاديمي، وتكتب فيه كلمات كويسه جدا، ما يكونش الموضوع عام. حاول تخصص الموضوع ليك انت ليه مثلا عايز تبقى دكتور؟ ده انا يا عم مولود بيسموني الدكتور كذا وماسك مشرط اساسا في ايدي ولا حاجه، اللي هو توريهم انك اساسا واحد ما لكش في مستقبل غير في المهنه ديت اللي انت بتقدم على التخصص بتاعها. فما تستهيفوش ابدا بالنقطه ديت عشان هي نقطه مهمه جدا. المهم تكتب مثلا مش عارف اي بقى كلمات. تمام كده يا جماعه خلصنا البيرسونال ستيتمنت. طبعا انا كتبت اي حاجه عشان اعدي معاكم ونكمل ايه الابلكيشن بتاعنا، تمام. ندخل على اخر حاجه الريفرنس. بعد كده يا جماعه الريفرنس دوت يا ريت تكون متاكد من الشخص اللي انت تحط بياناته انك معرفه ان هو هيطلب منه ريفرنس، عشان هو بيجي له ايميل، والايميل دوت هو بيكتب فيه كلام عنك. مثلا نكتب ايه اسمه مازن محمد، تمام. نكتب ايه الجوب تايتل، نكتب مثلا هو الدكتور في الجامعه او الايه، او هو اللي بيدينا المحاضرات يعني، فنكتب تيتشر مثلا. فاورجانيزيشن ديت تكتب فيها اسم الجامعه، نكتب مثلا ايه. صح يا جماعه في حاجه هنا انا اتعلمتها برده من ايه من البريطانيين، خلي بالك وانت بتعمل ابلكيشن ان دايما في الاسامي والحاجات ديت تعمل الحرف الاول كابيتال، بيتجننوا من الموضوع ده. الادريس، بعد كده رقم التليفون والايميل لازم يكونوا صح وبجد عشان بيتواصلوا معاهم. سامعيني انا بكتب يا جماعه اي حاجه بس معاكم، انت طبعا بتكون عارف الايميل بتاعه. تكتب بقى ايه بتاع الدكتور، او مثلا ايه اي مكان انت اشتغلت فيه او درست فيه، او حتى مدرسك بتاع الثانويه العامه، فعادي يعني. بس المهم حد يكون بيستخدم الانترنت ويعمل لك يعني الموضوع. بعد كده بتدوس هنا ايه ريكويست ريفرنس. بعد كده خلاص تمام كده سكسسفولي. هنا بقى شايفين النقطة بتاعت الريفرنس ديت مش بتكمل كده غير لما المدرس اللي احنا بعتنا له مثلا الايميل ده اللي انا كتبته ده فيك، تمام. بس المفروض المدرس اللي هو مثلا اسمه مازن اللي احنا قلنا عليه يرد على الايميل اللي بيجيله، ويكتب مثلا رد على الايميل ان الطالب ادم ده طالب جامد جدا ومفيش زيه اتنين وبتاع، وانا شايف ان هو مؤهل جدا ان هو يدرس عندكم في التخصص دوت والحاجة ديت والجامعة ديت، وان هو حد متميز، وكلام تطبيل وخلاص، تمام. بعد كده انت يعتبر خلصت الايه موضوع الريفرنس بتاعتك والحاجات ديت. نعمل كده نرجع كده للابلكيشن بقى. شايفين احنا كده خلصنا يعتبر كل حاجه 100%، 105 في 5، والابلكيشن بتاعنا يعتبر خالص 83%، تمام. ايه الحاجه الناقصه ديت؟ الحاجه الناقصه بس ان المدرس دوت ان هو يدوس تاكيد، لان هو لازم الابلكيشن بتاعك عشان يتعمل لازم يداس تاكيد فيه. كده يا جماعه عشان اكمل معاكم الابلكيشن انا عدلت دلوقتي الايميل اللي انا حطيته، حطيت ايميل من الايميلات بتاعتي، تمام. وعلشان ايه ااكد معاكم ونخلص الابلكيشن كله ونوصل لاخر نقطه مع بعض. طب يا جماعه انا دلوقتي اكدت على الايميل بتاع الريفرنس من الموبايل بتاعي، من الايميل بتاعي، تمام. وبص دلوقتي مجرد ما رجعت، تمام، هتلاقوا الريفرنس اتعمل عليها علامه صح، كل حاجه يعتبر دلوقتي كامله. طب يا عم ايه اللي ناقصنا؟ وكمان بيقول لك هنا اهو على جنب يا عم يو هاف ريسيف ريفرنس وبتاع، وانت مش محتاج ايه تعمل لينك الابلكيشن بتاعك لمدرسه ولا لحاجه ثانيه. كده احنا يعتبر في التمام. ناقصنا هنا نعمل مارك كومبليت، تمام.
كده كله اخضر باخضر باخضر. ربنا ايه يوريكم الاخضر ده دايما في حياتكم وفي الفيزا وفي كل تقديماتكم ويرزقكم القبول. وبعد كده زي ما انتم شايفين احنا كده خلصنا الابلكيشن بتاعنا، خلصنا كل التفاصيل، خلصنا كل الحاجات المطلوبه، وبكده تقدر تقدم والحمد لله ودنيتك تمام. سواء انت ايه مقدم في وقت متاخر، في وقت بدري، في وقت حاجه، اغلب الاوقات هتلاقي الابلكيشن مفتوح وتقدر تدخل حتى تجرب حظك. وبعدين انت هنا بقى لما بتيجي تدوس تاكيد وتبعت الملف بتاعك وتعمل ريفيو وتبدا تبعت الملف بتاعك وكده، هيطلب منك انك تدفع بالكريدت كارد حوالي 22 باوند ونص تقريبا. المهم يعني ان الفلوس ديت لازم تدفعها بكريدت كارد او فيزا ديبت، المهم تدفعها اونلاين يعني، او تكلم حد مثلا يدفع لك لو انت مش معاك الكريدت او مش معاك فيزا او حاجه. المهم تدفع اونلاين وانت كده خلصت وتقعد يا باشا ايه بقى ملك، خلاص كده ريحت وتستنى القبولات بتاعتك. طب هتقول لي يا ادم هل هو بس ديت الوسيله بتاعتنا واحنا نفضل؟ طب لو الموضوع اتاخر، طب لو حاجه، انا يا جماعه انصحكم بشده انكم تتواصلوا مع الجامعات. انا من ضمن الجامعات اللي انا كنت بقدم عليها وكده كان في مثلا في جامعه فيها منحه جزئيه شويه، في جامعه فيها حاجات انا عايز الحقها ولا حاجه، كنت بتواصل مع التيم بتاع الادميشن تمام، تبعت لهم ايميل وبتجيب الايميل بتاعهم دوت منين، بتكتب اسم الجامعه وتدخل على التخصصات وتلاقي عموما يعني الايه الجيميل بتاعهم ولا الايميل بتاعهم في الصفحه بتاعتهم الرسميه، تدخل تبعت لهم الايميل، ومجرد ما تبعت لهم الايميل ياخدوه في الحسبان يعني، وهيردوا عليك يعني هيردوا عليك. اغلب الجامعات هنا او كلها يعني يعتبر بيردوا، بس بيختلف، في جامعات بترد في ايام، في جامعات بترد مثلا في ساعات، وفي جامعات بتاخد مثلا اسابيع على حسب الجامعه ايه وهي مشهوره او النظام عندها عامل ازاي. بس عموما هتلاقي يعني ان شاء الله بيردوا عليك. والافضل كمان اللي انا انصح بيه قبل ما تختار هنا الاختيارات بتاعتك الخمس رغبات، وقبل ما تبعت الابلكيشن بتاعك عشان ما تضيعش وقت وتحرق جاز، انت جهز الشهاده بتاعتك بتاعت الثانويه او الترانسكريبت والشهاده بتاعتك مثلا بتاعت الجامعه، ده لو انت يعني دارس جامعه ولا حاجه. المهم تجهز الاوراق بتاعتك وصوره الباسبور، وتكتب ايميل كده وتاخده كوبي بيست تمام. الايميل كاتب فيه انا مثلا من مصر، انا مثلا من العراق او من اي بلد عموما، ودي شهادتي اسمها الشهاده كذا كذا، انا حاصل مثلا على كذا في المية، وانا عايز اقدم عندكم مثلا على علاج طبيعي او صيدله او عموما اي تخصص، هل هتقبلوني؟ هم مش هيقدروا يقولوا لك مثلا هنقبلك قوي في الايميل، بس هم ايه بيقولوا لك يعني زي بتلميح، اللي هو يقول لك لا احنا مثلا الرفض بيجي لك على طول عادي في وشك، يقول لك لا احنا مش هنقدر نقبلك عشان مثلا درجاتك ديت تعبانه. وممكن يقول لك في نفس الايميل احنا ايه احنا مثلا بس ممكن نقبلك في كورس تاني اللي هو نفس التخصص مثلا علاج طبيعي بس اللي هو مع السنه التحضيريه تمام، ده لو شهادتك اللي هي ايه مناسبه او مش كافيه انك تدرس التخصص. وبالنسبه للحاجات اللي مناسبه للتخصص والشروط والاوراق انا عملت عنها فيديو سابق، فانت تقدر تشوفه يعني ايه هنا من القناه بتاعتي من البلاي ليست بتاعت الدراسه في بريطانيا ديت تمام. وفي بقى ان انت لو اوراقك مناسبه او ليك فرصه في القبول فبيبعتوا لك ايميل، مش هيقولوا لك مثلا احنا هنقبلك 100% وتوكل على الله يا عم، هو بيقول لك يا عم توكل على الله وابعت الابلكيشن على اليوكاس واحنا ممكن نقبلك، او هو بس بيقول لك ايه تلميح يعني ايه قدم، فانت ان شاء الله كده بيكون لك نسبه في القبول. فانا نصيحتي عشان ما تحرقش جاز، لان في جامعات كتيره جدا والابلكيشن بتاع اليوكاس دوت بياخد وقت كتير جدا، فبدل ما انت تفضل مستني وممكن تترفض لا قدر الله في الخمس جامعات في الابلكيشن دوت، وتفضل تستنى انك تعمل ابلكيشن تاني ولا فترات اللي هي ايه فيها ضغط والفيزا ومش الفيزا والحاجات دي، فرايي اتواصل مع الجامعات في اي وقت عادي خلال السنه، ما تقلقش، وابعت شهاداتك وابعت حاجتك وهم هتلاقيهم ان شاء الله بيردوا عليك والدنيا تبقى كويسه. فانت تدخل على الابلكيشن هنا جاهز، انت معاك الليسته وعارف هتقدم في انهي جامعات وعارف انهي جامعات غالبا هتقبلك. بس كده يا جماعه كده خلصت معاكم الابلكيشن بتاع اليوكاس وعلمتكم ازاي تقدموا بنفسكم وقلت لكم على كل التفاصيل، وان شاء الله تكونوا استفدتوا جدا. بس زي ما قلت لكم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو علشان لو نسيت الفيديو ولا حاجه تلاقيه عندك محفوظ وتعرف ترجع له يعني في اي وقت، وتبعت الفيديو دوت لاصحابك عشان كله يستفاد، وتكتب لي تحت في التعليقات لو في اي حاجه في الفورم انت مثلا مش فاهمها او حاجه انا شرحتها وهي مختلفه في بلدك، لو انت مثلا نوع شهادتك مختلف او جنسيتك مختلفه او حاجه، فيا ريت تعملوا اشتراك في القناه دلوقتي وتعملوا لايك للفيديو وترجعوا له في اي وقت علشان لو في نقطه وقفت معاكم وانتوا بتقدموا، او لو عايزين تسالوني على اي سؤال تحت هنا في التعليقات. طب يا ادم احنا كده يعتبر خلصنا المفروض الابلكيشن، احنا بقى عايزين بقى نشوف موضوع الفيزا وايه اللي هيحصل وهم بيردوا بعد قد ايه والبروسيس اللي بعد كده. انا دوت تقريبا خامس ولا سادس فيديو اعمله لكم من سلسله الدراسه هنا في بريطانيا وماشي معاكم خطوه خطوه، فتابعني هنا على القناه ان شاء الله علشان الفيديو الجاي واللي بعده الفيديوهات ديت مهمه عشان موضوع الفيزا، واشرح كمان معاكم ازاي تجتازوا موضوع الحساب البنكي او ازاي اسهله عليكم زي ما سهلت عليكم موضوع الفلوس والمصاريف والحاجات ديت في الفيديو اللي فات وموضوع المنح والحاجات دي. فاستنوا الفيديو الجاي ان شاء الله خلال الايام الجايه ديت. وبرده ما تنساش تتابعني على الانستجرام عشان تشوف يومياتي هنا في بريطانيا وحاجات وتفاصيل من ديت يعني والستوريز هناك، اوقات ممكن اطلع معاكم لايف واسمع اسئلتكم واجاوب عليكم يعني مباشره ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.